ابو جنة، احنا نريد باسرع وقت تستلموا السياره. هالاسبوع يستلم السياره. الله يسلمك. انا اليوم من مدينة الصدر، خصيصا اني اجيت على هاي البنوته الجميله، شنو اسمها؟ فاطمه. فاطمه، الله يحفظها وينطيها الصحة والعافيه. فاطمة ابوها رايح مشتري حفاضات الها، وبداخل الحفاضات مالت بدبد الخاصة هي بحفاضات ابو جنه، طالع لهم هذا الكارت، واللي يطلع له هذا الكارت هو يفوز بسيارة جيتور موديل 2025 بها ضمان 10 سنوات. بس احنا راح نتاكد من هذا الكود اللي موجود هنا ونطابقه ويا الحاسبة اللي موجودة عندنا الكود هناك، اذا طلع الاصلي هم راح ياخذون سياره. حجيه، تتوقعين هذا الاصلي لو مو الاصلي؟ الاصلي. هاي البنية قصتها خير عليكم. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. إن شاء الله. فاحنا ننتظر ابو جنه، نشوف شنو راح يرد لنا خبر وراح نشوف. طلع عندك متطابق ولا ما متطابق؟ بس حبيبي 100%. يا الله يا الله. يا حبيبي. ها حجيه، شو تقولين لابو جنة؟ الله اشكره والله يسلمه ويطول عمره ويستره ان شاء الله. ابو جنة، شو تقول له؟ اقول له الف مبروك وشايف الف خير. الله يبارك فيك. ويجعله من الصالحات ان شاء الله. ابو جنة، احنا نريد باسرع وقت تستلموا السياره. هالاسبوع يستلم السياره. الله يسلمك. صلوا على محمد وآل محمد. فاطمة ربحت أبوها بسيارة جيتور موديل 2025 بها ضمان 10 سنوات، وأحلى شيء بحفاضات بدبد موجود بها غرف نوم، موجود بها تليفونات، موجود بها غرف نوم للعائلة، وموجود بها غرف نوم للأطفال، وموجود بها سيارات، وموجود بها ذهب. كل هذا هو بحفاضات بدبد. بيش أخذت الحفاضات؟ 6.5. ب 6000 ونص صارت عليهم سيارة جيتور سعرها ب 25 مليون دينار عراقي. ألف مبروك.